شوفوا الجو كي داير. المهم ما كاينش البرد بزاف، الجو زوين. شوية شي واحد papa Noël معلق تما، شوية ديال الشتيوه اللي خفيفة رقيقه، ولكن الجو مزيون، ما كاينش البرد هو المهم. ملي كيكون البرد اختي ما نقدرش نخرجوا، كون جمودي. المهم خليكم معايا تنوصل ال centre. سلام، كي بقيتو؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. ايوا اختي، اليوم خارجين، شحال هادي ما درنا شي فيديو. لا علاش لا ما نديروش لهاد الناس الزوينين شي فيديو اللي يستافدوا منه، شي حاجة زوينه. المهم في هذا la vidéo بغيت نوريكم واحد ال produit زوين بزاف، غادي نمشي باش نشاركو معكم. بغيت نديرو فيديو يعني ديوتيوب، ما بغيتش نديرو غير تيك توك ولا شي حاجة باش يشوفوه الناس ديال اليوتيوب ونقدر ن partager مع كلشي. المهم نحطو حتى في تيك توك، ماشي مشكل، كلشي اختي غادي نحطو. المهم انا ماشية انا وابني امير، غادي يمشي معايا، غنمشيو لل centre اللي حدايا، غنضربو واحد الدوره. باغي هو، شنو بغيتي؟ والو. ما بغيتي والو. المهم بغا يمشي معايا يتمشى شويه، الا ما عرفت، راكم عارفين الدراري كيقولوا والو، كيما كيمشيو تما كيبان لهم بزاف الحويجات. كيك امير؟ ايوا المهم غادي نمشي باش نشوف لكم كي قلت لكم هذا ال produit اللي زوين اللي غتنفعوا به كاع الناس اللي كيكونوا مرادين بركابي ولا العظام ديالهم. غنفعكم به انا، يعني غنوريه لكم ان شاء الله كما شفت ناس واحد اخرين نفعوا به واحد اخرين. انا بغيت ننفع الناس ديالي وال clients ديالي. وبطبيعة الحال هذا ال produit اللي بغاة وعايش في المغرب ما يقدرش يشريه من هنايا، يقدر ي commander عندي في la page ديالي اللي كنخلي لكم هنايا، اللي هي المونشوب by كريمه. sinon غادي تقدروا الناس ديال هنايا غنوريكم فين كاين وكلشي غادي يكون في هاد la vidéo. هانتوما معايا. سي البرد البرد البرد. المهم جينا لل centre، ها هو ال centre. غادي نطلعوا غن partager معكم هاد النهار شي حويجات زوينين. هاد la vidéo الا قبلتو علينا، يلا معايا. وصلت لل centre، جيت قضيت واحد الشغيل، دابا راني غادي نمشي دابا لل DM. الاجواء زوينة هنايا في ال centre، دابا مع راس العام كيديروا داكشي مزيان. هاد التشورلوس دايرينو بشوكولاته دبي، دبي شوكولاته. المهم دايرين جو زوين هنايا. دابا لقيتوني غادي نمشي ندخل لل DM اختي. وجيت اختي لل DM. دابا خصني نقلب لكم على هاد ال produit اللي شدحت لكم الراس به. المهم فين هو اختي؟ خصنا نقلبوا عليه مجموعين، المهم غنلقاه غنوريه لكم. اختي شعرك طول منك تبارك الله ما شاء الله. وها هو اختي ال produit، هو هذا ال glucosamine plus hyalurone plus هاد ما عرفتش شنو هادي، شنو تريوتين. المهم هذا اختي كيصلح للحريق ديال الركابي. الا عندك شي حريق ديال الركابي، نتوما شوفوا هاد الحموريه هادي، يعني كتعني الحريق. هذا مجهد فيه 1600، كاينين واحد اخرين اللي فيهم 1500، 1000، 1200، مزيانين حتى ماشي خايبين، ولكن هذا فيه 1600 وكاين حتى ل 5000. شوفوا هادو كيكونوا كيتكبوا بحال الحبوب، ولكن هذا واعر. واحد السيدة شدات عليه فيديو في اليوتيوب، كيقول لكم راه ما يمكنش البنات، قالت لكم، قالت الوالدة ديالها كانت كتدرج ما تقدرش تطلعهم، mais هذا قالت لكم راه واعر. وفعلا انا الجلوكوزامين راه صيفطو بزاف الماركات للبنات، وفعلا لقاو الراحة عليه، surtout الامهات. الا بغيتي اختي تهلاي في ماك ولا في باك ولا في شي واحد كبير الكبد ديالو كيضروه، ما عليك غير بهذا، غتلقاوه ال DM في الجهة ديال هنايا، واللي بغاتو بطبيعة الحال غنصيفطوا لها من هنا للمغرب. بالنسبة لهذيك فيها 40 حبه، 40 حبه تقدر دير لك كتاكلي جوج حبات، وحده في الصباح وحده في الليل، تقدر دير لك شنو تقدر دير لك؟ غدير لك 20 يوم. donc 20 يوم غدير لك هاد العلبة هادي، في vitamine D، في vitamine C و vitamine K والزنك. ها هي zwei täglich، يعني جوج الحبات في النهار. ها هما les vitamines اللي فيه كاملين. المهم البنات هو هذا كيجي بحال هكا، قلت لكم راه كاين بزاف ديال الانواع، mais هذا ال top، هذا واعر، فيه واحد فيه 1600، 1600 وبزاف ديال les vitamines هنايا اللي كيصلح بزاف ديال الحاجات. mais هذا الصراحة الناس هذا المشكل surtout في البرد كيكون بزاف عند الناس الكبار، الركابي. العظام ديالهم كيضروهم. وخلاص فيه الكولاجين، كيكون ضروري فيه الكولاجين. الكولاجين راه زوين للجسم والشعر والذات كامله. donc هذا البنات ننصحكم به، حيت انا شفت الناس كيهضروا عليه. ها انتم، اللي عنده الحريق، كيكون عنده الحريق في العظام، هذا ال top. سكرينيوه مزيان وخليكم مع la vidéo نكملوه. المهم بزاف ديال les vitamines هنايا. الا ديك الساعات بغيتو شي فيتامين اخر اللي نهضر عليه في فيديو اخر، تقدروا تكتبوها لي في les commentaires. المهم هذا الفيديو صغير ظريف وحليله باش تستافدوا ان شاء الله من هذا الفيتامين هذا، حيت ضروري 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 الناس الكبار ياخذوه، ولا الناس كيضروهم الركيبات ديالهم وخلاص رجيلاتهم، العظامات ديالهم. راه زوينة البنات وغتهناو من الحريق، غيتهناو من الحريق. ولا حتى البنات غيقدروا يكون عندهم هذا المشكل. كاين اللي بالسمنه، كاين اللي ماشي ضروري يعني غير الناس الكبار. وهنايا جيت نقلب على هذا، اختي كيشكروه بزاف هذا. هذه غير اش كيعيطوا لها، الباربه. غادي ناخذ شي حد تعرفوا الباربه، surtout الناس اللي عندهم فقر الدم وداكشي، راه زوينة بزاف. انا ما عنديش فقر الدم، ولكن كنشوف شي حاجة بحالي بحالكم، انا كنبغي نجربها. هذه باربه تقدروا تطحنوها في الدار، mais 85 سنت، رخيصه. غادي ناخذها على شكل Saft، يعني عصير، وراها bio، فيها نص يترو. المهم انا غادي نخرج دابا من ال DM، غادي نمشي بحال هادشي. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يعجبكم. الى عجبكم ما تنساوش تخليو لي commentaire باش نشارك معكم بزاف ديال الحوايج اللي تقدروا تستافدوا منها. تبقاو على خير، bye bye مع العصير ديالي، سلامه.